المسيح الدجال هو رجل من بني آدم جعله الله تعالى امتحانا واختبارا لإيمان الناس في آخر الزمان، كما أن الفتن اليوم تقع لتمتحن إيمان الناس في قلوبهم. فأخبر صلى الله عليه وسلم من الفتن فشو الزنا لأجل أن يمتحن الناس في أعراضهم وفي عفتهم. أخبر انتشار الربا لأجل أن يمتحن الناس في إيمانهم بحرمة الربا وحرصهم على الكسب الحلال. هو فتنة كبقية الفتن، رجل يخرج إلى الناس ويدعي أنه رب العالمين، ويؤتيه الله تعالى من القدرات في السحر ما يجعل الناس يفتنون به، كما كان السحرة في قوم فرعون يلقي أحدهم العصا ويحركها بحبل فيظن الناس أن العصا قد تحولت إلى حية وأنه قد حولها فعلا. كذلك الدجال، كما أن من السحرة اليوم من يسحر فيطير أو يحول في الظاهر المنديل إلى حمامة فيفتن الناس ويظنونه خلق حمامة. كذلك الدجال آتاه الله تعالى قدرات على السحر وعلى خوارق العادات، لكنه رجل من بني آدم، هو من سلالة آدم، ولد من أم وأب من بني آدم. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم بصفته، فأخبر أن إحدى عينيه ممسوحة داخلة إلى الداخل وعوراء لا يرى بها، ممسوحة هي والحاجب، وأن العين الأخرى ظاهرة جاحظة لكنه يرى بها، ولذا سمي بالمسيح الدجال لأن إحدى عينيه ممسوحة. وأخبر صلى الله عليه وسلم أنه شاب وأن شعره قطط، يعني أن شعره جعد، وأخبر أنه قصير وأنه أفحج الساقين، إذا مشى تبين أن في ساقيه ميلان تؤثر في مشيته. فإذا كان بهذه الصفات من كونه أعور ومن كونه أفحج الساقين ومن كونه من صفات لا يرغبها الناس ولا يستجملون صاحبها، فكيف يكون هذا الرجل بهذه الصفات الناقصة القبيحة؟ كيف يكون رب العالمين؟ لكنه السحر عندما يسحر الناس فيتبعه فئام من الناس.